السلام عليكم، ازيكم يا بنات. النهارده ان شاء الله في المحاضرة هناخد محاضرة عن الجروب decision making، صناعة القرار من خلال مجموعة. The objectives of the chapter is to talk about the advantages and disadvantages of group decision making and to explore the techniques for group decision making. Group decision making process. The way in which groups of people make decisions is different from individuals doing the same. Whenever a group of people makes decisions, accountability rests on all of them collectively. Furthermore, the involvement of many people also makes the process more comprehensive. عملية صناعة القرار. تختلف صناعة مجموعة للقرار عن صناعة فرد للقرار عن حاجة مهمة جدا اللي هي مسؤولية accountability. مسؤولية القرار على المجموعة مش على فرد واحد. الحاجة تاني اللي تميز اشتراك مجموعة من الأفراد في عملية اتخاذ القرار إن كذا فرد معناه كذا وجهة نظر، فهو أكثر شمولية من فرد واحد بوجهة نظر واحدة. Advantages of group decisions: pooled knowledge and information, specialization of labor, scanned environment, decision acceptance and commitment, diffusion of responsibility. في مجموعة مميزات لاتخاذ القرار عن طريق مجموعة أو اتخاذ مجموعة لقرارات معينة. أول حاجة pooled knowledge and information، إن أنا عندي مجموعة أفراد فبالتالي مجموعة معارف ومجموعة معلومات مجمعة مع بعض، مش فرد واحد بمجرد مجموعة من الأفكار معلومات واحدة، لا، مجموعة عندهم مجموعة من الأفكار أكتر أو مجموعة من المعارف والنولج. التاني حاجة specialization of labor، تخصص العمالة. أنا عندي مش واحد بس، أنا عندي كذا واحد متخصصين في كذا حاجة، فكل واحد بيبقى متخصص في حاجته بيفهم فيها أكتر من الحاجات التانية، فكأني بجيب مجموعة متخصصين في مجالات مختلفة بيبقوا أكثر شمولية. scan the environment، كل ما المجموعة كان في مجموعة أكتر فبيقدروا يعملوا مسح للبيئة اللي موجود فيها القرار اللي هيتخذ. decision acceptance and commitment، اشتراك المجموعة في القرار معناه موافقتهم على القرار بعد كده، بعد ما يؤخذ هذا القرار مسؤوليتهم عن تنفيذه، التزامهم بتنفيذه هذا القرار لأن هم كانوا جزء منه، جزء من اتخاذه. division of responsibility، نشر المسؤولية، إن أنا بعمل نشر مسؤولية إن هم مجموعة مشاركين، المجموعة كلها مشاركة في القرار، ومجموعة مش فرد واحد، فبالتالي هيبقى في مسؤولية عن الجميع، فبننشر مسؤولية ديت لأن هو مجموعة اللي واخدة القرار مش واحد وحده يعني. Disadvantages of group decisions: time to reach a decision, conflict. ايه بعض العيوب اللي بتكون ناتجة عن اتخاذ القرار بمجموعة؟ فيه عيبين مهمين جدا. اول عيب اللي هو time to reach a decision، ان انا باخد وقت عقبال ما اوصل لقرار، لان انا مش واحد بس قاعد مع وحده بيفكر فياخد قرار بسرعه، لا دي مجموعه بيتشاوروا، وفي تكنيكس كتير هنقولها بعد كده ازاي نوصل عن طريق مجموعه لقرار معين، فالموضوع ده ممكن ياخد وقت. اتنين، الكونفليكت، الصراع. ممكن طبعا يبقى وجهات نظر مختلفة، ثقافة مختلفة بين الناس المشاركة في اتخاذ القرار، ممكن يكون لهم أهداف مختلفة، أهداف شخصية، فده كله ممكن يعمل صراع، فالصراع ده ممكن يؤثر على القرار. طبعا مفيش حاجة كلها مميزات وحاجة كلها عيوب. الجروب ديسيجن ميكنج ليه مميزات والعيوب، الاندفيدوال ديسيجن ميكنج ليه مميزات وعيوب. Techniques of group decision making process. Some of the techniques employed to make the group decision-making process more effective and decision-making more efficient, in which creativity is encouraged, are as follows. في كذا أسلوب وكذا تقنية لعملية اتخاذ مجموعة للقرار. هذه التقنيات بتمكننا أن يكون اتخاذ القرار أكثر فاعلية وأكثر كفاءة، وده من خلال أن تشجيع الابتكار والإبداع، وده اللي هنشوفه في مجموعة التقنيات اللي هنتكلم عنها إن شاء الله في الشرائح اللي جاية. Brainstorming. Brainstorming
This technique involves a group of people, usually between 5 and 10, sitting around a table, generating ideas in the form of free association. The primary focus is on generation of ideas rather than on evaluation of ideas. تقنية البرينستورمينج أو العصف الذهني هي عبارة عن مجموعة من الأفراد بيكونوا من 5 إلى 10 أفراد بيبقوا موجودين في مكان واحد على ترابيزة واحدة في قاعة واحدة، ويكون الهدف الأساسي هي الأفكار، إن أنا بقول أفكار جديدة وكل واحد بيقول الأفكار اللي عنده من القاعدين بلا أي حدود وبلا أي قيود. الهدف الأساسي هنا generation of ideas، إن أنا بولد أفكار، مش تقييم not evaluation of ideas، ليس تقييم الأفكار. هنا هدف الأساسي إن في البرينستورمينج في العصر إن أنا الناس تقول كل ما لديها من أفكار بلا أي وضع تقييم لهذه الأفكار. The objectives of the chapter is to talk about the advantages and disadvantages of group decision making and to explore the techniques for group decision making. Group technique is similar to brainstorming, except that the approach is more structured. Members form the group in name only and operate independently, generating ideas for solving the problem on their own, in silence and in writing. Members don't interact with each other, so that strong personality domination is avoided. It encourages individual creativity. أسلوب المجموعة الاسمية هي قريبة جدا لطريقة العصف الذهني فيما عدا إنها أكثر تنظيما. إن هو المجموعة بيبقوا موجودين كل واحد فيهم بيكتب أفكاره وحلول المشكلة بشكل منفرد، لا يتم التفاعل مع الآخرين، لا يتم التفاعل مع الآخرين، ودوت بيمنع عملية سيطرة شخص معين على الحوار، وبيدي فرصة أكتر للإبداع الفردي، لأن بيبقى كل واحد بيكتب أفكاره بنفسه، وبعد كده بيبدأ اللي بيدير المجموعة يشوف أفكارهم وبعد كده يشوف النقاش هيتم إزاي. لكن الأساس إن كل واحد بيشتغل وبيكتب أفكاره مع نفسه ومفيش أي انتراكشن ما بينهم، زي يعني مفيش أي تفاعل في توليد الأفكار زي عملية البرينستورمينج. The group coordinator either collected these written ideas or writes them on a large blackboard for everyone to see, or he asks each member to speak out and then he writes it on the blackboard as he received that. بيجي بقى المنسق بعد ما كل أعضاء المجموعة بيقعدوا كل واحد يكتب أفكاره، هو بيبدأ بعد كده المنسق الموجود بيبدأ يجمع الأفكار ديت، إذا يجمع الورق دوت أو يبدأ يكتب على بلاك بورد أو وايت بورد موجودة، يكتب الأفكار ديت زي ما كل واحد بيقولها. These ideas are then discussed one by one in turn, and each participant is encouraged to comment on these ideas for the purpose of clarification and improvement. After all ideas are discussed, they are evaluated for their merits and drawbacks, and each participating member is required to vote on each idea and assign it a rank on the basis of priority of each alternative solution. The idea
where the highest aggregate ranking is selected as a final solution to the problem. بعد دلوقتي قاعد كل واحد من المجموعة يكتب أفكاره بدون تداخل من الآخر، بعد كده يبدأ زي ما قلنا يمسك المنسق بياخد الورق دوت ويكتبه، أو يخلي كل واحد يقف ويبدأ يكتب أفكاره على وايت بورد أو بلاك بورد الموجودة. تالت مرحلة يبدأ كل واحد لو عايز يقول كومنت على فكرة حد يقول كومنت، بس الكومنت مش هدفها ان احنا نولد افكار، لا هدفها ان احنا ندي تحسين او توضيح للفكرة ديت. بعد كده بيبدأ نعمل تصويت على الافكار ديت، بنشوف عيوبها ومزاياها الاول وبنوازن بمزاياها وعيوبها، وبعد كده نعمل تصويت لهذه البدائل وهذه الحلول اللي موجودة للمشكلة اللي عندنا، وبنبدأ نعمل لها ترتيب طبقا لأولوية كل حل موجود، وبناخد أكتر حل الأعضاء عطوله درجات أعلى أو ترتيب أعلى إن هو الأقوى لتنفيذه. Delphi technique. This technique is the modification of the nominal group technique, except that it involves obtaining the opinions of experts, physically separated from each other and unknown to each other as well. This insulates group members from the undue influence of others. Generally, the types of problems handled by this technique are not specific in nature or related to a particular situation at a given time. The step and Delphi techniques are الدلفي تكنيك بتاع دلفي اولا هو تعديل، يعني هو قريب قوي للنومينال جروب تكنيك اللي هي اسلوب المجموعه الاسميه. هنا بنجيب مجموعه خبره، هنا بنجيب مجموعه خبره، بس في النومينال جروب تكنيك بيبقوا مع بعض في مكان واحد، كل واحد بيكتب افكار واحده بس في مجموعه في مكان واحد. لكن في عمليه الدلفي دول لا، مش موجودين في مكان واحد، كل واحد في شغله او في مكانه ومش عارفين بعض فدوت برضه ليه ميزه انه بيعزل مجموعه بعض، فبيمنع تاثير حد على حد، فكل واحد بيقول رايه بحريته بدون تاثير من اخر. المشاكل اللي بتتحل بدلفي تكنيك دايما مش مشاكل محدده، هي بتبقى مشاكل عامه في طبيعتها، مشاكل مش مشكله محدده بشكل دقيق، هي مشاكل كبيره زي ظاهره معينه، زي مثلا اليومين دول ازمه السياحه، ازاي نقدر نحل الازمات بسبب مرض زي الكورونا. فده الحاجات ديت ممكن اعملها بشكل دلفي تكنيك، هي مش مشكلة صغيرة، هي مشكلة عامة جوانبها متشعبة وعامة بشكل أكبر منها، يمكن تنفع لمشاكل قطاع معين مش مشكلة أوتيل محدد. Delphi techniques stages. First, the problem is identified and a sample of experts selected. These experts are asked to provide potential solution through a series of carefully designed questionnaires. Secondly, each expert completes and returns the initial questionnaire. Number three, the results of the questionnaire are compiled at a central location, and central coordinator prepares a second questionnaire based on the previous answers. خطوات تقنية دلفي أو أسلوب دلفي، أول حاجة إن أنا بحدد المشكلة وبحدد الخبراء اللي أنا هبعت لهم الاستبيانات عشان يقدروا يقترحوا لي حلول للمشكلة ديت. تاني خطوة هبعت بعد ما أبعت الاستبيان، فكل خبير المفروض إن هو في رقم تاني حاجة بيعملها هو إن بيرجع لي الاستبيان المبدئي الانيشال كويشن اللي هو أول استبيان. بعد كده تالت خطوة إن الاستبيانات ديت الخبراء بيبعتوها بترجع تاني بعد هما بيملوها ويقولوا مقترحاتهم، بتروح لمركز المنسق في الخاص بالمكان، وبعد كده هو بيحدد الاستبيان، بيبدأ يجهز الاستبيان التاني اللي مبني على إجابات الاستبيان الأول اللي بعته الخبراء.
Number 4, each member receives a copy of the result along with the second questionnaire. 5, members are asked to review the results and respond to the second questionnaire. The results typically trigger new solution or cause changes in original possession. Number 6, the process is repeatedly until a consensus is reached. الخطوة رقم 4 بيتبعت نتائج الاستبيان الأول مع الاستبيان الثاني للخبراء، وبيطلب منهم إن هم يشوفوا ويراجعوا ويشوفوا النتائج ويبدأوا يملوا الاستبيان الثاني. بيبان من الاستبيان الثاني هل في نتائج جديدة أو الوضع يختلف. رقم 6، الموضوع ده بيعاد إلى أن يصلوا إلى توافق، يعني إن أنا أبعت الاستبيان الثاني حتى اتبعت ولقيتش إنه في توافق فهبعته، فأعمل استبيان ثالث أنا كمركز للعمليات ديت، فببعت السنة الثالث ومعاه نتائج السنة الثاني، بحيث إن الخبير يشوف الاستبيان الثاني ويملى الاستبيان رقم 3 ويبعته، ويبدأ العملية تكرر إلى أن يصلوا إلى نتيجة أو يصل إلى توافق. أي سؤال يا بنات؟ question؟ وإن شاء الله هنعمل منتدى مناقشة إن شاء الله على الحد الجاي بإذن الله، وأحط لكم ميعاده على البلاك بورد إن شاء الله. وشكرا لكم.